هل تعتقد أن علاقتك مع قطتك لا يمكن كسرها؟ قد تكون قطتك تشعر بأنها أكثر بعداً مما تدرك. القطط لديها منظور فريد، وما يبدو لك غير ضار قد يكون بالنسبة لها أمراً كبيراً. في هذا الفيديو سنكشف عن 10 أخطاء تبدو بريئة، لكنها قد تضعف تدريجياً الرابطة التي تربطك بقطتك. لنغوص في التفاصيل ونتأكد من أنك لا تبعد قطتك دون قصد. الخطأ الأول: القطط مثل الكائنات الصغيرة الشرهة. عندما يتعلق الأمر بالطعام، فهي دائماً تطلب المزيد من المكافآت والوجبات الخفيفة. عندما تسمع المواء البائس وترى تلك العيون المستعطفة، قد يكون من الصعب عدم الاستسلام ومنحها مكافأة إضافية. ولكن على عكس ما قد تظن، فإن تقديم المكافآت كثيراً لقطتك يمكن أن يجعلها أقل حناناً. تخيل أنك في طريقك للعمل وقررت شراء دونات بشكل عشوائي. أنت لا تشتريها كثيراً، ولذلك عندما تتناولها تشعر أنها مميزة وتمنحك شعوراً بالراحة يستمر طوال الصباح. بالمقارنة، إذا قررت شراء دونات كل صباح فلن تكون صحية، ولن تشعر بأنها مميزة بعد الآن. وهكذا الأمر مع قطتك. إذا كانت تحصل على المكافآت كثيراً، فإنها لن تشعر بأنها مميزة بعد الآن. لن تشعر بالسعادة عندما تحصل عليها، بل ستشعر بالاستياء عندما لا تحصل عليها. الخطأ الثاني: جلد الرقبة لدى القطط هو ذلك الجلد الرخو في مؤخرة العنق الذي كانت تستخدمه الأم لحمل صغارها عندما كانوا صغاراً، لأنه أسهل في الحمل إذا كانوا لا يتحركون كثيراً. ألاحظ أن المشاهدين ينصحون بعدم تجربة ذلك. تميل القطط الصغيرة إلى التصلب تلقائياً عندما تشعر بالضغط على جلد رقبتها، ويستمر هذا السلوك حتى في مرحلة البلوغ. يقوم ذكور القطط غالباً باستغلال هذا السلوك أثناء التزاوج لتثبيت الأنثى، وبعض مربي القطط يحاولون استغلاله أيضاً لحمل قططهم أو تثبيتها. لا تفعلوا ذلك. يجب ألا يتم حمل القطط البالغة من جلد الرقبة وهي مرفوعة عن الأرض، لأنها ببساطة ثقيلة جداً، وقد يتسبب ذلك في الألم، وفي حالات شديدة يمكن أن يتسبب في ضرر لعنقها. قد تفترض أن إمساك جلد الرقبة بينما تكون القطة على الأرض لتثبيتها لن يكون ضاراً، لكنك ستكون مخطئاً. بينما لا يتسبب الإمساك بالجلد على الأرض في مشاكل جسدية لقطتك، إلا أنه يسبب لها ضغطاً نفسياً. تثبيت قطتك بشكل غير متوقع يسبب لها توتراً، وتكرار ذلك كثيراً يمكن أن يدمر العلاقة بينكما. الخطأ الثالث: القطط معروفة بأنها من الحيوانات المستقلة. على عكس الكلاب، يمكن تركها بمفردها لساعات دون أن تشعر بضغط كبير. ومع ذلك، يؤدي هذا إلى اعتقاد بعض مربي القطط بأن قططهم لا تهتم إذا كانوا يأتون أو يغادرون، وهذا أبعد ما يكون عن الحقيقة. مجرد أن القطة لا تمانع في البقاء بمفردها بين الحين والآخر، لا يعني أنه يجب تركها وحدها بشكل منتظم. القطط ترغب في التواصل مع أصحابها تماماً مثل أي حيوان آخر، ويمكن أن تصبح وحيدة وتشعر بالضيق إذا تم تركها لفترات طويلة بانتظام. الخطأ الرابع: كمية العناية التي تحتاجها قطتك تعتمد على طول فرائها. القطط ذات الشعر القصير غالباً ما تكون نظيفة وتعتني بنفسها عن طريق لعق الفراء، ولن تحتاج إلى مساعدة بشرية إلا إذا تعرضت لمواد لزجة. أما القطط ذات الشعر الطويل فإنها تحتاج إلى عناية منتظمة، وأحياناً تتطلب التمشيط اليومي لمنع التشابك. لكن هذا لا يعني أنك يجب أن تقوم بتمشيطها باستمرار. يمكن أن يؤدي تمشيط قطتك لفترات طويلة ومتعددة في اليوم إلى جعل فرائها هو الأكثر لمعاناً، ولكنه قد يؤدي أيضاً إلى تحفيزها بشكل زائد.
إذا كانت قطتك تسمح بذلك، يمكنك إجراء جلسة تمشيط طويلة واحدة في اليوم. إذا لم تكن كذلك، حاول تمشيطها لفترات قصيرة مع العديد من الاستراحات، وتوقفوا فوراً عندما تبدو القطة غير مرتاحة. الخطأ الخامس: من منا لا يحب إعادة ترتيب الأثاث بين الحين والآخر؟ مجرد تحريك بعض القطع يمكن أن يمنح المكان شعوراً جديداً بالكامل، لكن لسوء الحظ ما يبدو لك مظهراً جديداً ومنعشاً يمكن أن يكون مربكاً ومزعجاً لقطتك. القطط تتعلق بالأماكن التي تعتبرها مناطق نفوذها، والتي من المحتمل أن تشمل منزلك. لا تحب التغييرات الكبيرة في هذه المناطق، مما يجعلها تشعر بالقلق. تحريك الأشياء من حين لآخر لا بأس به، ولكن إجراء الكثير من التغييرات الكبيرة بشكل متكرر يمكن أن يجعل قطتك لا تشعر بالأمان في منزلك. الخطأ السادس: لا يوجد شيء أجمل من رؤية قطة نائمة، وقد يكون من المغري أن تصل وتداعبها وهي تغفو، ولكن فكر في الأمر من منظورها. قليل من الحيوانات تحتاج إلى النوم الجمالي مثل القطة. يمكن أن تنام قطتك ما يصل إلى 16 ساعة في اليوم، ومن المحتمل أنها لن تقدر أن توقظها لمجرد المداعبة. إذا كانت في نوم عميق، فقد تجد الاستيقاظ المفاجئ مخيفاً. انتظر حتى تستيقظ قطتك بالكامل قبل أن تبدأ في مداعبتها. الخطأ السابع: القطط مخلوقات شديدة التوتر. أحياناً قد تحاول الاقتراب من قطتك لمجرد مداعبتها، لكنها ستبتعد. في أوقات أخرى قد تحتاج إلى الإمساك بها لأمر تعلم أنها لن تحبه، مثل زيارة الطبيب البيطري، وستبدو وكأنها طورت قدرات على الاختفاء. عندما تراها تهرب، قد تميل إلى ملاحقتها. لا تفعل ذلك. بينما تعتبر القطط مفترسات، إلا أنها أيضاً فرائس لمفترسات أكبر، وهي حساسة جداً لشعور الملاحقة. إذا جعلت قطتك تشعر أنك مفترس يحتاجون إلى الهرب منه، فقد تضر بثقتها بك بشكل كبير. الخطأ الثامن: جانب آخر من غريزة القطة كفرائس هو حاجتها للاختباء. حتى أسعد وأقوى القطط تحتاج إلى بعض الوقت بمفردها. عدم توفير مساحة خاصة لقطتك قد يؤدي إلى القلق والتوتر. القطط التي لا تستطيع الاختباء تشعر بالإحباط، وقد تحاول تلبية حاجتها للانعزال عن البشر عن طريق الخدش. هذا بالطبع يستدعي رد فعل سلبي من الإنسان، مما يزيد من توتر القطة. عدم توفير مكان تختبئ فيه قد يبدو أمراً صغيراً، ولكنه يمكن أن يؤدي إلى تدهور العلاقة بينك وبين قطتك. الخطأ التاسع: أحياناً قد تكون القطة مزعجة أكثر مما ينبغي. قطة تتسلق عليك أثناء عملك، أو تصر على الاقتراب منك أثناء مشاهدتك للتلفاز، أو تستلقي على وسادتك وأنت تحاول النوم، قد تصبح مزعجة بسرعة. لكن رغم أن دفعها بعيداً عن السرير لا يسبب لها أذى جسدياً، إلا أنها قد تبدأ في الشعور بأنها غير مرغوبة أو غير مرحب بها. إذا كنت تدفع قطتك بعيداً طوال الوقت ولا تخصص لها وقتاً للتفاعل معك، فقد تتوقف عن محاولة التواصل معك تماماً. الخطأ العاشر: أحد أهم الأشياء التي يجب عليك فعلها للحفاظ على علاقتك بقطتك هو الانتباه إلى لغة جسدها. أصحاب القطط الذين يتجاهلون الإشارات التي تحاول قططهم إرسالها يكونون أكثر عرضة لتدمير علاقتهم بها. لغة جسد القطة معقدة، ولكن الإشارات الأساسية يمكن ملاحظتها بالنظر إلى أذنيها ووضعية جسمها وذيلها. إذا كانت الأذنان والذيل مرفوعين والوضعية مريحة، يمكنك الافتراض أن قطتك سعيدة وتستمتع بالتفاعل.
أما إذا كانت الأذنان مسطحتين والذيل يهتز والجسم متصلب أو مقوس، فهذا يعني أنها لا تستمتع وتريدك أن تتراجع. فهم هذه الإشارات يمكن أن يساعد في تجنب إزعاج قطتك دون قصد. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في قناتنا لمزيد من المعلومات حول تربية القطط والحيوانات الأليفة.